السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله لي ريجيم دو نوتر. واشنو كنعنيو بهاد الكلمه ديال لي ريجيم دو نوتر؟ لي ريجيم دو نوتر هي لا مانيير اللي كنغياليزيو بها واحد لو ريزو الكتريك باش كنشوفوا لا كونيكسيون ما بين لو نوتر اي لا تير، واش هما يا غوليي او نون غوليي. ولو ريجيم دو نوتر عندنا ثلاثه ديال لي ريجيم دو نوتر. عندنا لو ريجيم دو نوتر اللي هو يا تي تي، وعندنا لو ريجيم دو نوتر اللي هو اي تي، وعندنا لو ريجيم دو نوتر اللي هو يا تي ان. هاد لو ريجيم دو نوتر تي ان فيه جوج ديال لي ريجيم، فيه يا اما تي ان سي كنكون لقاو هنايا لا تروازيام شيفر اللي هو يا سي، اولا لو ريجيم دو نوتر تي ان اس. اشنو كتعني لينا كل اشنو كيعني لينا كل لتر؟ بالنسبه لا لتر الاولى دائما اللي كنشوفوها سوا تي اولا الاي، فهي كتعني لينا لو نوتر او ترانسفو، يعني كيفاش غولينا لو نوتر مع لو ترانسفورماتور. وكاين عندنا لا لتر الثانيه اللي هي يا اما غادي نلقاوها تي اولا غادي نلقاوها ان، وهي كتعني لينا لو كوتي ديال ليتيليزاتور، يعني لا ماس ديال لاباراي اللي غادي نبرونشيو، كيفاش غادي تكون عندنا لا كونيكسيون ديال لو نوتر ديالها مع لا تير. نجيو للحرف الاولاني ونشوفوا اشنو كيعني لينا الا كان عندنا تي اولا الا كان عندنا اي. الا كان عندنا تي فكيقول لينا باللي راكوردي ا لا تير، لو نوتر il est raccordé à la terre. ولا كانت عندنا اي فلو نوتر il est isolé par la terre، يعني كل واحد فيهم بوحديته. اولا كيكون مفروق ما بيناتهم بواحد لامبيدونس اللي كتكون لا فالور ديالها كبيره، باش اون كاو الا كان عندنا واحد لو كورون دو ديفو ما كيوصلش لينا كتمشي كلها في هذيك لامبيدونس، وكتكون عندنا واحد لا بروتيكسيون اللي هي كبيره. بالنسبه للحرف الثاني فاشنو كتقول لينا؟ كتقول الا كان عندنا تي فمعناه ان لو نوتر il est raccordé à la terre. لا ماس ديال لي زاباراي ماشي لو نوتر، لا ماس ديال لي زاباراي il est raccordé à la terre. ولا كانت عندنا ان فلا ماس ديال لاباراي il est raccordé او نوتر. غنشوفوا دابا هنايا لي 3 كا. ملي كيكون عندي لو ريجيم تي تي اللي قلنا تي الاولى فهي كتعني ليا او بورن ديال ترانسفورماتور لو نوتر او بورن ديال ترانسفورماتور اولا كنسميوه لا ديستريبيسيون. والحرف الثاني دائما لا بارتي ديال ليوتيليزاتور. بالنسبه للحرف الاولاني اللي عندي هنايا هو يا تي، فكتقول لي لو نوتر غوليي ديريكتومون ا لا تير. الا شفتو هنايا لو نوتر الي برونشي ديريكتومون مع لا تير. بالحرف الثاني اللي هو يا تي فكيخص ليا لا بارتي ديال ليوتيليزاتور. ليوتيليزاتور كتقول لي بلي لا ماس ديال لانستالاسيون الي غوليي ا لا تير. ها هي لا ماس لا بارتي ميتاليك ديال لي زاباراي كتكون دائما غادي هنايا عندها الي غوليي ا لا تير. فين كنلقاو هاد لو ريجيم تي تي؟ هاد لو ريجيم تي تي كنلقاو اغلبيه في لي انستالاسيون ا ايزاج دوميستيك، يعني كنلقاو في لي ميزون اغلبيه في الاماكن اللي كتكون دوميستيك. وكنقدروا نلقاوه حتى في مثلا لي زوبيتو اولا في لا بارتي اندستريال اللي عندها لو بوست دو ترانسفورماتور ديالها هي كتكون هي مولات لو بوست ديال لو ترانسفورماتور. كاين عندنا لو ريجيم الثاني اللي هو يا تي ان، واللي قلنا فيه جوج الانواع، عندنا تي ان سي وعندنا تي ان اس. اشنا هو الفرق ما بين تي ان سي و تي ان اس؟ تي قلنا دائما لو نوتر il est relié directement à la terre. N la masse il est relié au neutre. le C فكتعني انهم confondus. اش كتعني هاد كلمه confondus؟ ان لا تير و لو نوتر كيمشيو ليا في كابل واحد، يعني ملاصقين مع بعضياتهم. ان سول كابل كنقدر ناخذ منه لا تير ونقدر ناخذ منه لو نوتر ديالي. ها لو شيما ديالها كيبان ليا كاينين هنايا 3 ديال لي فاز، وعندي لا تير relié à la terre et en même temps il est confondu avec le neutre. وهنايا لا ماس ديال ليتيليزاتور فهي مبرونشيه ليا مع لو نوتر اللي هو كونفوندي ديجا مع لا تير. وعندي النوع الثاني اللي هو تي ان اس،
فالتي ان اس كتكون هنايا اشنو عندي فيها التي ان اس. تي ان اس كاينين 3 ديال لي فاز. هنا لا بارتي الاولى اللي هي تي ان اس عندي لو نوتر الي ريليي ا لا تير مي لا ماس الي ريليي حتى هي او نوتر مي هنايا غادي نسيباري كل واحد وغادي بلو كابل ديالو بوحديتو لو نوتر بوحدو اي لا تير بوحدو. فين كنديرو هاد لي انستالاسيون سوا تي ان اس اولا تي ان سي كنديروهم في لي انستالاسيون اللي كيطلبوا ليا واحد لا سيكسيون ديال الكابل ما بين 10 supérieur à 10 الا كانت لو كويفر و supérieur à 16 الا كانت عندي اون الومنيوم. وكيكونوا اغلبيه عندي في لي ماغازان في لي زيتابليسمون بيبليك بحال مثلا لي مول البلايص اللي كيكون عندهم واحد لا سوبرفيسي كبير لي زوبيتو كيكون في لي كويزين اللي هما يا كبار ديال لي زوتيل اكسيتيرا. بقى لي لا تروازيام ريجيم دو نوتر اللي هو تي ان اس. هاد لو ريجيم اللي هو يا الاي تي هاد لو ريجيم دو نوتر فكيقول لي باللي لو نوتر الي ايزولي بار لا تير. وباش ايزولي بار هاد لامبيدونس اللي كاينه هنايا ايزولي بار هاد لامبيدونس اللي مديرينها بيناتهم. و تي فهي كتقول لي باللي لا ماس ديال لوتيليزاتور الي ريليي ديريكتومون ا لا تير. هنايا فين كيكون هاد علاش كنديرو هاد لو ريجيم دو نوتر. كنديرو كيف ما قلنا باش كتكون حيت ملي كيكون عندي واحد لو كورون دو ديفو كيتخلق ليا ان كورون دو ديفو غادي يخرج عندي هذاك لو كورون اونتر فاز اي لا ماس كيكون عندي لو كورون صغير. علاش؟ لان لا طونسيون علاش؟ لان كيتخلق عندي ان كورون دو ديفو اللي هو صغير حينتاش لا طونسيون ما غي ريبريزونطيش ليا واحد لا دونجي كبير وكتكون عندي ان غروند بروتيكسيون.